السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على لعاب الجزائري الاصل، يعني وين راه يلعب في البرتغال وراه يصنع الحدث يعني في النادي تاعو في البرتغال، وهو يعني اللاعب يانيس حميش، صانع وين راه يصنع في الحد، وين يواصل الجزائري الاصل والظهير الايسر لنادي برتغالي. يانيس حميش يصنع الحدث في الدور البرتغالي، حيث تفوق على كل النجوم الصاعدين في البرتغال من ناحية الأرقام والإحصائيات، وهو ما أهله ليتم اختياره كأفضل لاعب شاب في الدور البرتغالي. يعني نشوف كيفاش. وقد صرح صاحب 21 سنة قائلا لو يستدعى، لو كان يعيط له المدرب المنتخب الوطني، وين قال لهم سأجمع حقيبتي وآتي مشي على الأقدام. وقال أيضا قدوته كرويا نذير بالحاج وفوزي غلام، يعني لعاب بمعنى الكلمة. رانا كاينين les vidéos تاوعو، لعاب في المستوى، لعاب اللي يعطي الإضافة، لعاب اللي يقدم الإضافة، ماشي قضية تاع محسوب اللعاب، لا، يقدم الإضافة، يعطي يمد الإضافة. وإن شاهدنا كيفاش بعض الأشخاص أشبه بالصحفيين وين يريدون فرض شبه بعض اللاعبين على المنتخب الوطني، والمشكل هذو الأشخاص لا يتكلمون إلا عن اللاعبين اللي هما des managers تاعهم. تشوفهم يتكلموا على لاعبين يعني ما عندوش مستوى. وين كنا نعقلوا باللي نهار بالشيخ، نجيبوا على بالشيخ، وين بالشيخ كان يتكلم على كيسموه على ذاك شعال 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 شعال، ضربت عامين ولا 3 سنين. ايا قالوا له انت كيفاش جيت اللامسيه؟ قال لهم بالشيخ هو اللي كان manager تاعي، هو اللي جابني، هو اللي دعمني، هو اللي يحوس كيفاش يدبروا l'équipe nationale. وحنا الناس هذو عندنا تجربه معاهم، كي نشوفوهم يتكلموا على لعاب نعرفوا باللي راهم يلقموا معاه، يلحسوا معاه. هذه اللي نعرفوها حنايا في الصحافة ولا في محللين محللين في قنوات، اشباه محللين، ما نقولوش محللين تاع كره قدم، محللين في كل شيء الا كره القدم، يتكلمون على كل شيء الا كره القدم. محللين اللي ما يشوفوش مباراة يحلوا عليها، محللين اللي نعقلوا عليهم مليح. لعبوا نهار اللي جمال بالماضي دا اللاعبين محليين لعبوا contre قطر، بالتصاوير حلوا مباراة بالتصاوير. انتم شفتوا مباراة تتحل، يحلك مباراة بالتصاوير؟ ولاو يحلوا في مباراة بالتصاوير. كي تهدر، كيفاش تهدر على مباراة تشوف joueur واقف مع joueur دير عليها تحاليل، كيفاش تهدر؟ ما تنجمش. خاطر علاه؟ جمال بالماضي هو كان هو المدرب تاع المحليين، على بالكم هو المدرب تاع المحليين. نعقلوا مليح من جمال بالماضي دا اللاعبين تاع لاعبين محليين contre قطر، لعبوا contre قطر، وقال باللي غادي، قال باللي نكاليفو كاس الشان ونجيبو كاس الشان، وهي وصرا اللي صرا، وما بغاش عرف باللي ما كان والو. قالوا له باللي غادي يبهدلوك، انت راك قاضب قضب، اقعد في الفريق الاول، اخطيك من المحليين، خاطر كان غادي يتبهدل. انا نقول لكم ما عندناش لهنا، ما كاش. عرفتوا لاعب كيما هذا normalement ça y est، normalement راه في المنتخب، خاطر كاين اللي بزاف يقول لك او الجهة تاع la gauche فيها بن سبعيني وفيها فلان وفيها، يا ودي ويتبليزا لك انت كي دير. هاو كون جيت تعرف كرة القدم تقول لا، ماذا بينا يجي هذا 21 عام، ماذا بينا. انت كي تهضر على غلام، حنا نبغو غلام، بصح غلام ما راهي عنده 29 عام، بن سبعيني شحال عنده من العام؟ خلي له la suite، خلي la suite. وإلا كان خير من بن سبعيني يلعب هذا حميش، إلا كان خير من بن سبعيني اللعب حميش. سبحان الله. وإلا صرنا واحد خير من المحرز، خير من المحرز، خير من المحرز، لعبوا هذاك اللي خير من المحرز، اللي قدم اكثر من المحرز. ولا صرنا لعب خير احسن من فيغولي، لعبوا احسن من فيغولي. ماشي عيب، هذا منتخب وطني، هذا نحوسو على النتائج. خاطش منتخب غادي يقعد، هاد اللعابه يعياو ويكملوا ويروحوا. نحوسوا على la suite، حوسوا على الخلفة كي دايرة. او الخلفه الى راك ترقد فيا انايا، ها محرز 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 محرز، وغدوه ان شاء الله محرز يروح، الخلفة كي دايره؟ هيا قول لي الخلفة كي دايره، النبته كي تكون. ها واحد لازم نخمو هذا وقت نبغوا محرز، ندابو على محرز. محرز رانا كيما يقول لك رانا نستمتعوا، الحمد لله جينا، ما غاديش يحكوا لنا على محرز، حنا نحكوا على محرز. بصح محرز غادي ما يقعدش، المنتخب الوطني غادي يقعد، وهذا الفريق يروح يكملوا، يعيا ويكملوا. ويراه بلومي، ويراه عصاد، ويراه فرقاني، ويراهم لعابه، ويراه مرزقان، ويراه قريشي، ويراه سرباح، ويراه دريد، ويراه ناس كملت راحت. بصح المنتخب الوطني يقعد. la suite كي دايره؟ الخلفه، لازم الخلفة كي دايرة صاحبي، هذه اللي نحوسوا عليها حنا. كو بغينا الادارة السابقة كو بغات، اي خلي تشوف هذو ربحوا مصر qualifiés، اي خليهم، اي ما نجيبو شيء. اي شكون عندنا؟ فيغولي شنو يديروا به؟ عندنا زياني، ابراهيمي ما عندنا ما نديرو به. عندنا فلان، محرز لا ما نجيبوش، عندنا فيغولي في المكانة تاعو راه يلعب. لا ما نجيبوش هذاك، لا ما نجيبوش ذاك. كنا شادين في الريح، كنا نتفرجوا عليهم، اللي راه مع فرنسا مع فرنسا، اللي راه مع اسبانيا اسبانيا، اللي راه مع انجليز انجليز. ايا كنا هذا مشي ندير له كيما قلت نتفرجوا. محرز مو ولا باباه جزائري، كنا كيما هكا نديرو هكا. محرز مو ولا باباه جزائري، وانت راك قاعد على عمود، راك حاسب باللي عمود راك قاعد عليه مضرور. كيما نهار زيدان premier match تاعو مع فرنسا ماركا coup franc، خرجنا برا. نعقل كنت صغير انا، خرجنا ما كانت عندي 20 عام وقيله ولا 21 عام في ذاك الوقت، خرجنا. زيدان مولا باباه جزائري، mais ماركا premier match تاعو مع فرنسا coup franc، نعقل كيما دروك، ماركا coup franc اللي بيجي يبلعط يجي يبلعط. رانا هنايا نتحد، كيما يقول لك نتراهنوا كيما بغيتو. روحوا شوفوا اول مباراة تاع زيدان، ما نقولكمش ما نعقلش شكون هي l'équipe، بصح ماركا coup franc premier match تاعو مع فرنسا، ماركا coup franc، نعقل لها مليح. اي كاش اللي يجي حالي من راسي. partie هذيك كانت ملاعب العالم، حافظ دراجي هو اللي دار الحصه، وشفنا زيدان mais ماركا ال but، عقلها مليح. عليك نقولوا باللي اليوم وين هذا اللعاب؟ لازم نجيبوا لعابه، لازم ما نقعدوش حاصلين حنايا في محاصرين رواحنا، محاصرين. اي كو كاينه، شوف برحمة الوالد، كنا نقولوا باللي جيبوا joueur فلاني، جيبوا joueur فلاني، يا ودي جيبوا joueur، لا يقول لك شنو يدير بيه، لا عندنا، لا عندنا، لا صح معليش عندنا. ايا على بالكم باللي كاس افريقيا تروبورتات العام الجاي، كانت في جونفي هذا اليوم كراي باقيت لنا 12 يوم وتكماسا البطوله، شهر تبدا le 12 جونفي تكمل le 12 فيفري. كانت نبداو تربص، ندخلو le 3 janvier، le 8 جونفي نقلعو نروحو الكاميرون، باش يكون على بالكم. بصح ما على باليش وين كنا غادي نلعبو. المهم تبدا الافتتاح يبدا le 12، نلعبو بالك 14 ولا 15 ولا ما تنجمش وين تلعب، ما على باليش وين. بصح راني نقول لكم، هيا عندك بن ناصر مبليسي، بالسبعيني ما ولاش، غول كسموه بن عمري راهي motivé joueurs الشباب صغار، عطال ما ولاش، بزاف لعابه، دير واحد ستة ولا ما ولاوش، مكاش. فيغولي راه مبليسي، رشيد غزال مبليسي، عندك ثمانية لعابه مكاش. ايا كي دير؟ قول لي يا بوحباكه اللي تخمم انت، قول لي كي دير وانت داخل في تربص le 3، الحمد لله يا ربي تروبورتات، قول لي كي دير طويل الكرعين، قول لي هاك تشوف كيفاش لازم تخمم لها. السنة صحة ما كاش، والعام الجاي وتصرى لك كيما هكا. ايا قول لي العام الجاي تصرى لك كيما هكا، عندك les blessés كي دير؟ ها هو واحد لازم نخمو الأسوأ قدامنا نوصلوا له. لازم كي نشوفوا الأسوأ نكون، كي نشوفوا حاجة صاريه نكونوا موجدين روحنا ليها، نكونوا موجدين روحنا ليها، فاهمني؟ ماشي فيها هكا تمشي تطيح، طحت، لا، وجد لها، وجد الكلش، وجد للفرحه، وجد الاحسن. لازم تاخذ حذرك، هذه اسمها خذ حذرك، دبر راسك، خذ حذرك خويا، ما نستمعكش، خذ حذرك، هذه هي.